بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع المحاضرة بتاعتنا النهاردة عن الكارتليج، والكارتليج ده specialized type of connective tissue. الصفتين بيميزوه انه فيرم انكونسستنسي، وسط ما بين هارد زي البون او سوفت زي السكين، افاسكولار استراكشر، ما فيهوش بلاد فيسل، فلازم احوطه بشيس من الكونكتيف تيشو علشان ياخد البلاد سبلاي بتاعه. اهم فانكشن ليه سبورت للسوفت تيشو والديفلوبمنت والجروث بتاع البون. according للتايب بتاع الفايبرز هيبقى في عندي 3 هايلاين كارتليج والاستيك كارتليج وفايبرو كارتليج. الهايلاين كارتليج ده اكتر موست اباندنت، يعني اكتر نوع من الكارتليج موجود في البودي، اكتر نوع لايبل ان هو يتكسر يحصل له ديجنريشن. بسميه هايلاين لانه في الفريش ستيت بيبقى ترانسلوسنت فريش بلو ان كلر. الهايلاين كارتليج قدامكم عشان ما نضيعش فيه الوقت. ده المهم بقى اللي عايزه افهمه لكم، اللي هو الاستراكشر بتاع الهايلاين كارتليج. زي ما قلنا ان الهايلاين كارتليج او اي كارتليج افاسكولار استراكشر، وبالتالي هو لازم ياخد سورس للبلاد سبلاي في شيس اوف دنس ريجولار كونكتيف تيشو. انا بشاور عليه اهو، ده بيتكون بسميه بيريكورديوم. يبقى البيريكورديوم هو لاير، طبقه من دنس ريجولار كونكتيف تيشو، بيتكون من طبقتين، طبقه خارجيه اهي بيتكون من فايبرس كونكتيف تيشو بقول عليها اوتر فايبرس لير. كونكتيف تيشو عادي فيه بلاد فيسل، كولاجين فايبر تايب 1، فايبروبلاست بيحصل من خلالها النيوتريشن. في طبقه يمت جوه مينلي فورمد اوف سيلز بسميها كوندروجينيك سيلز، فبقول عليها انر سيلولار لير. دي لما بتديفايد بتديني سيلز فهيلب للجروث والريبير بتاع البيريكورد. يبقى البيريكورديوم مينلي عباره عن dense irregular connective tissue بيحوط كل الهايلاين كارتليج اكسبت الارتيكولار كارتليج. بيتكون من 2 layers، outer fibrous layer inner cellular layer، شغلته نيوتريشن للكارتليج، جروث وريبير للكارتليج. نيجي ناخد بعد كده، احنا قلنا ان الكارتليج ده كونكتيف تيشو، يبقى بيتكون من سيلز. السيلز عندي كوندروبلاست وكوندروسايت، وبيتكون من الماتريكس. الماتريكس بتاعتي نوعين، امورفس جراوند سبستانس وفايبرز. في الهايلاين كارتليج الكارتليج سيل بتاعتي ايه؟ اول نوع اسمه الكوندروبلاست، موجوده عند البريفري اوف ذا كارتليج. جايه منين؟ يا اما من اللي فوقها على طول كوندروجينيك سيل، السيلز بتاع الانر سيلولار لاير بتاع البريكورديوم، يا اما في اثناء الامبريولوجي حصل ديفرنشيشن للاندفرنشيتد ميزنكايمال سيل. شكلها اوفال ان شيب، هيبقى اللونجيتيودنال اكس بتاعها يعني الجزء الطويل فيها بارل للسيرفيس بتاع الكارتليج. بما انها اوفال سيل النيوكليس تاخد نفس الشكل، هتبقى اوفال نيوكليس. الخلايا دي شغلتها سنسيتايز للماتريكس اللي هو الجراوند سبستانس والفايبر، ودول بروتين، يبقى فيها كاركتر اوف بروتين سنسيتايزنج سيل. الاي ام هتظهر هتبقى ايه؟ ويل ديفلوبد رف اندوبلازميك ريتيكولم، هيعمل بيزوفيليا للماتريكس عشان الرايبوزومز اللي عليها، واباندنت او اكستنسيف جولجي وميتوكوندريا وليبيد دروبليتس وجلايكوجين جرانيولز. يبقى باللايت ميكروسكوب حضرتك بما ان فيها هيبقى رف اندوبلازميك كتير، يبقى بيزوفيليك سيتوبلازم. يبقى الكوندروبلاست باللايت ميكروسكوب بتبقى اوفال ان شيب، اوفال او اوفويد نيوكلاس، بيزوفيليك سيتوبلازم، لونجيتيودنال اكسس بتاعها موجوده بارل للبريفري بتاع او السيرفيس بتاع الكارتليج. بالاي ام قلنا الكاركترز اوف بروتين سنسيتايزنج سيل. هتقولي ليه فيها ليبيد دروبلتس وجلايكوجين جرانيولز؟ هقول لك عشان الكارتليج بيبقى عنده لو اوكسجين تنشن، فبيحصل على الانرجي بالان ايروبيك جلايكوليسيس. الخليه دي هتصنع الماتريكس اللي هو الامورفس جراوند سبستانس والفايبرز. هتعمل ايه بالماتريكس؟ هتحوط نفسها بيه، فلما تبقى كومبليتلي سراوندد بالماتريكس هقول عليه ايه؟ كوندروسايت. بس هي لما بتيجي تحوط نفسها بالماتريكس تماما بتبقى في فاصل فراغ ما بين السيل والماتريكس، بتبقى كانها موجوده في غرفه، فبقول عليها ان الكوندروسايت موجوده ان لاكيني او غرف. يبقى الكوندروسايت هي ايه؟ هي اولد كوندروبلاست present in lacunae، موجودة في غرف within the matrix. خلاص كده يا دكاترة؟ طيب الاورجن بتاعها حضرتك احنا قلنا ان هي كانت كوندروبلاست، لما حوطت نفسها بالماتريكس اللي صنعته بقت كومبليتلي ترابد او امبروزند، محبوسه جوه الماتريكس، سميتها كوندروسايت. هي نفس الخليه بس كبرت في السن، يبقى عندها نفس الكاركترز ان هي بتصنع الماتريكس، بس هنا مينتننس للماتريكس، يعني بكل ما الماتريكس يقل قوه الانتاج بتاعتها اقل من الكوندروبلاست. هتبقى سفيريكال ان شيب، هتبقى عندها سنترال راوندد نيوكلاس، هتبقى بيزوفيليك
بيزوفيليك سيتوبلازم برضو. بعد كده اهم ما يميزها ان هي بريزنت ان لاك، في فراغ ما بينها وما بين الماتريكس محوطه، ان هي كان ديفايد، ولو واحده تتقسم يبقوا 2 يبقوا 4 يبقوا 8 ال8 او ال4 او ال2 بيبقى موجوده جوه نفس اللاكمني، واسميها ايه؟ كوندرو ايسوجينوس جروبس او سيل نيستس. يبقى لما اجيب لك الصوره على دي هتقول لي اللي هو كوندروسايت بريزنت ان لاكمني، النقطه الزرقاء دي هي الكوندروسايت، الفراغ الابيض ده اللاكمني الموجوده فيه، الازرق اللي محوطها اللي هو بيتهيأ لك ده الماتريكس متركزه حواليه. يبقى الكوندروبلاست هي يانج كوندروسايت، والكوندروسايت هو ماتيور كوندروبلاست، هما الاثنين بروتين سنسيتايزنج سيل، هما الاثنين في الاي ام بتاعهم فيهم ويل ديفلوبد جولجي راف اندوبلازم ريتيكولم ميتوكوندريا ليبيد دروبلتس جلايكوجين جرانيولز، هما الاثنين عندهم بيزوفيليك ماتريكس. طبعا بتبقى موجوده على البريفري هي كوندروبلاست، فلما تكبر تدخل لجوه فسنترال بقت ايه؟ يبقى الكوندروسايت مور ديبر موجوده في الكارتلج. عندك في الكتاب مكتوب لك ان هو وهي يانجر بتبقى اوفال، وهي ماتشور بتبقى سفيريكال، على اساس ان الكوندروبلاست هي نفسها الكوندروسايت، فالكوندروبلاست هي اليانج كوندروسايت والكوندروسايت هي الماتشور كوندروبلاست. خلاص كده خلصنا من السيلز. نيجي ناخد بعد كده الماتريكس فايبرز وامورفس جراوند سبستانس. الفايبرز الموجوده في الهايلاين كارتلج كولاجين تايب 2، بس مش هشوفه خالص تحت الميكروسكوب لسببين رئيسيين، وده جيف ريزون مهم جدا في الامتحان. فيري سن، اقل من 20 نانومتر ان دايمتر، في اواي ما تقدرش الباور بتاع اللايت ميكروسكوب تجيبه. الحاجه الثانيه انه عنده نفس معامل الانكسار بتاع الماتريكس، فالعين بتشوفهم حاجه واحده، هاف ذا سيم ريفراكتيف اندكس از ذا ماتريكس. يبقى لما يقول لك ليه حضرتك الكولاجين فايبرز تايب 2 اللي هو بقول عليه فايبريل مش فايبر ما بشوفوش؟ لانه فيري سن، ادي اول حاجه. الحاجه الثانيه هاف ذا سيم ريفراكتيف اندكس از ذا ماتريكس. الماتريكس دي المسافه اللي ما بين السيلز اللي انا ماشيه بيها كده بالايه الماوس. طيب حضرتك انت شايفهم قدام عينيك ايه؟ بيزوفيليك ماتريكس. ليه بقى؟ لان الامورفس جراوند سبستانس بتتكون من 2 ستراكشر، حاجه اسمها بروتوجلايكينز اجريجيت وحاجه اسمها كوندرونكتين. كوندرونكتين ده جلايكوبروتين ستراكشر بين الكولاجين فايبرز للكوندروسايت. البروتوجلايكين ده عباره عن عمود، هو شكل البراش بوتل اللي هي الزجاجه الفرشه اللي بننظف فيها الازايز، بتبقى حضرتك عباره عن عمود من البروتين، وفي اخره كده زي الشعر متصل بيه جلوكوزامين جلايكينز اللي هي اسمها كوندراتين سلفيت وكيراتين سلفيت وهيبران سلفيت. الجلوكوزامين دي جلايكينز دي اسيد ميوكوبولي سكرايد، فلما اصبغها بصبغه الهيماتوكسلين والايوسين هتاخد البيزك بارت من الاستين اللي هو الهيماتوكسلين فيقوم يطلع ازرق. يبقى هي بيزوفيليك ليه؟ علشان الاسيد ميوكوبولي سكرايدز بتاع الجلوكوزامين اللي هو بتاع البروتوجلايكين مولكيولز دي بنت للبيزك بارت من الاستين، فهتبقى بيزوفيليك. حضرتك توزيع الاثنين كومبوننت دول في قلب الماتريكس مختلف. اللي بيحوط الكوندروسايت، الماتريكس اللي بتحوط كوندروسايت تبقى ريتش في البروتوجلايكين، بور في الكولاجين تايب 2، وبالتالي هتمسك اكتر في الصبغه فهتبقى مور بيزوفيليك، فتظهر لي كانها كبسوله او طبقه بتحوط للكوندروسايت، اسميها توتوريال او كابسولار ماتريكس. المسافه من الماتريكس اللي ما بين السيلز بقول عليها انتر توتوريال ماتريكس، دي تبقى العكس، ريتش في الكولاجين تايب 2، بور في البروتوجلايكين، وبالتالي الصبغه هتبقى اقل فهتبقى ايه؟ ليس بيزوفيليك، واقول عليها انتر توتوريال ماتريكس. يبقى الاستراكشر بتاع الكارتلج او الهالاين كارتلج بتاعي بيريكورديوم موجود في كل الاماكن اكسبت الارتيكولار كارتلج اللي هو الهالاين اللي بيغطي سطح اللونج بون في قلب الجوينت عشان هيتمزع مع الحركه. بيتكون من 2 لايرز، اوتر فايبرس لاير كونكتيف تيشو فيه بلاد فيسلز عشان النيتريشن للكارتلج، انر سيلولار لاير مهم في الجروث والريبير بتاع الكارتلج. الهايلاين كارتلج نفسه بيتكون من طبقتين سيلز نوعين، 2 ستراكشر سيلز كوندروبلاست على البريفري دي الشابه اللي بتنتج الماتريكس، والكوندروسايت ديت الكوندروبلاست لما تحوط نفسها في الماتريكس بتبقى ده بقى ديبر بسميها كوندروسايت. هما الاثنين عندهم كاركتر اوف بروتين سنسيتايزنج سيل، يبقى فيها ويل ديفلوبد راف اندوبلازميك تيرولم جولجي ميتوكوندريا، يبقى بيزوفيليك سيتوبلازم. الماتريكس جزئين، كولاجين تايب 2 مش هشوفه عشان هو فيري سين و هاف ذا سيم ريفراكتيف اندكس، يعني نفس معامل انكسار الماتريكس، فالعين هتشوفهم
حاجه واحده. البروتوجلايكين مولكيولز متصل بيها من تحت جلوكوزامين جلايكينز، اشهرها كوندراتين سلفيت وهيبرين سلفيت وكيراتين سلفيت. هتمسك في البيزك تشين هيبقى البيزوفيليك بتاعتي ماتريكس. يبقى ايه اللي ميز لي الهايلاين كارتليج؟ ان انا عندي كوندروسايت موجوده ان لاكيوني، يعني في فراغ ما بينها وما بين الماتريكس، عندي بيزوفيليك ماتريكس، عندي كولاجين تايب 2. الستراكشر بتاع البيريكورديوم والفانكشن بتاع البيريكورديوم، الستراكشر بتاع الكوندروبلاست والفانكشن بتاعها. ده الكوندروسايت بنكمل والاستراكشر بتاعها. الاستراكشر اللي انا شرحته ليه ما بشوفش الكولاجين تايب 2 في الماتريكس، وليه الماتريكس هتبقى بيزوفيليك، وليه التوتوريال ماتريكس موست بيزوفيليك زي الانتر توتوريال ماتريكس. ده النوع الثاني من الالاستيك من الكارتلج، بسميه الاستيك كارتلج، ولو هو بيبقى لونه بالفريش ستيت يلو عشان الالاستيك فايبرز بتبقى يلو فبقول عليه يلو الاستيك كارتلج. ده كاركترز بايه؟ الهايلاين كارتلج كان كله مغطى بالبيريكورديوم ما عدا الارتيكولار كارتلج. هنا اي سايت فيه يلو الاستيك كارتلج مغطى بالبيريكورديوم، زي نفس الستراكشر اوتر فايبرس لاير وانر سيلولار لاير، نفس الاستراكشر بتاع الهايلاين كارتلج. ادي الماتريكس بتاعتي بتحتوي على كولاجين تايب 2 والكوندروبلاست والكوندروسايت موجوده ان غرفيه. ادي الكوندروسايت قدامك راوندد سيل وراوندد نيوكلاس، وادي الفراغ الابيض اللاكيوني، وادي الماتريكس بيحوط. طب ايه الفرق بقى؟ الفرق ان الماتريكس بيسايد الكولاجين تايب 2 في يلو الاستيك فايبرز معاه اللي هي باينه خطوط واضحه. يبقى الصوره دي اول ما اشوفها اقول يلو الاستيك كارتلج. ليه مش هايلاين؟ عشان شايفه اليلو الاستيك فايبرز اللي متشاور عليها دي قدامي قدام عينيا هنا. طيب حضرتك وجود الالاستيك فايبر مع الكولاجين تايب 2 ادتها كاركترز مختلف، خلتها مور فليكسبل، سهل المرونه. تعرفها ازاي؟ الكارتلج الموجود في ودانك الاير بينا ده يلو الاستيك كارتلج، ده ايه؟ لو مسكت حركت ايديك بودنك رايحه جايه معاك. الحاجه الثانيه خلتها ليس برون تو ديجنريشن. يبقى الايدنتيفيكيشن كاركترز اللي عرفتني الالاستيك كارتلج وجود الكولاجين تايب 2 اللي ما بتتشافش اصلا باللايت ميكروسكوب، واليلو الاستيك فايبرز في الماتريكس اللي انا شايفها قدامي. البريكورديوم موجود في كل مكان. السايتس بتاعتها هنفتكرها بالاير بينا. الاير بينا تمشي الاستاكيون تيوب، نخش جوه على سام لارينجيال كارتلج والاكسترنال اوديتوري كانال والابيجلوتس. الكاركترز بتاعتها قلنا مور فليكسبل ومور او ليس لايبل تو ديجنريشن، اقل عرضه للديجنريشن، بعكس الهالاين كارتلج ومور لايبل تو ديجنريشن. نتكلم على الكاركترز اوف الاستيك كارتلج. ده النوع الثالث الوايت فايبرو كارتلج، بيقولوا عليه ترانزيشن زون ما بين الكونكتيف تيشو فايبرس كونكتيف تيشو والهايلاين كارتلج. ليه؟ بص الرسمه دي هتلاقي كان عندك من انواع السبيشالايز تايب اوف كونكتيف تيشو اسمه فايبرس كونكتيف تيشو. كان في باندلز ريجولار باندل اوف كولاجين تايب 1 وكولاجين تايب 1 مكان ما وجد يبقى التيشو له صفه هاي تنسايل ستريس، يعني يستحمل القوه والضغط العالي. ما بينهم فايبروسايت. فدي شكلها ايه؟ الفايبرو كارتلج بيتكون من ايه بقى؟ ريجولار بارل باندل، شايف حزم متوازيه من كولاجين تايب 1. كولاجين تايب 1 في الصبغه بياخد اللون الاحمر اسيدوفيليك. ما بينهم بارل روز ان بتوين رانينج بارل روز من الكوندروسايت surrounded by سكنتي كميه قليله من الماتريكس. ده كان اصله جاي من الفايبرو كارتلج الفايبرس كونكتيف تيشو، بس الفايبروسايت اتحولت لكوندروسايت وعملت لي شويه ماتريكس حواليه. فهنا حضرتك بقول هو ترانزيشن زون او وسط انترميديت في الكاركترز ما بين الفايبرس كونكتيف تيشو وما بين الهايلاين كارتلج، ودايما اسوشيتد مع الفايبرس كونكتيف تيشو. بيتكون من الاستراكشر بتاعه regular أو parallel bundles of collagen type 1 separated by parallel rows of chondrocytes surrounded by scanty connective tissue. طيب الماتريكس هتبقى اسيدوفيليك ليه؟ عشان فورمد اوف كولاجين تايب 1 مينلي اللي هو بياخد اسيدوفيليك ستين. الكاركتر بتاعته لانه مينلي فورمد اوف كولاجين تايب 1 فهيكون هاي تنسايل ستريس. ايه اكتر حته بوجود بتتحمل الضغط تفكرك بمكانه؟ الانترفيرتبرال ديسك والسيمفيسيس بيوبس والستيرنوكلافيكولار جوينت والاستيبولار كافيتيز. طيب انت شايف في الرسمه بيريكورديوم؟ لا، الفايبرو كارتلج نوت كفرد باي بيريكورديوم في اي مكان، وبالتالي هياخد النيوتريشن منين؟ من الاسوشيتد كونكتيف تيشو الموجود جنبه، زي الارتيكولار كارتلج اللي موجوده جوه الجوينت بتاع الهايلاين كارتلج ما فيهاش
بيريكورديوم يبقى هياخد النيتريشن منين؟ من السينوفيال فلويد اللي ماشي في الجوينت. يبقى الايدنتيفيكيشن كاركترز بتاع الفايبرو كارتلج ان هو الماتريكس اسيدوفيليك، ان هو فورمد اوف كولاجين تايب 1، ان هو فورمد اوف parallel rows of collagen type 1 separated by parallel rows of chondrocytes surrounded by scanty matrix، ان هو عنده characters of high tensile stress، انه not covered خالص في اي مكان بالبريكورديوم، بعكس الالاستيك كارتلج في اي مكان هو covered بالبريكورديوم. الهايلاين كارتلج كل الاماكن في covered with pericardium except الارتيكولار كارتلج. يبقى لو قارنا البريكورديوم في الثلاثه هنقول ان الهايلاين كارتلج بريكورديوم is present except الارتيكولار كارتلج. في الريرو الاستيك كارتلج بريكورديوم موجود في اي حته. الفايبرو كارتلج البريكورديوم not present. الماتريكس بتاعه الفايبرو كارتلج ده اسيدوفيليك، الماتريكس بتاع الهايلاين كارتلج بيزوفيليك، وعرفنا ليه. شكرا. ده الاستراكشر بتاع الفايبرو كارتلج والسايب بتاعه. دي مقارنه بين الثلاثه من الانواع من حيث الايدنتيفيكيشن كاركترز انا قلتها، والبريكورديوم واللوكيشن.